تعلن هذه العلامة عدة منعرجات خطيرة. للدوران إلى اليسار أستعمل المسلك الأيسر. بداية من هذه العلامة يمكنني مجاوزة العربات ذات عجلتين دون عربة جانبية. يلغى زمن رد الفعل بصفة نهائية عندما يكون السائق يقظا. لا. وراء هذه السيارة لا يمكنني التوقف ولا الوقوف. بصفة عامة توجد علامات الطريق على الجهة اليمنى لاتجاه الجولان. نعم. في هذه الوضعية نمر بحذر. أسير بسرعة 80 كم في الساعة. يجب استعمال أضواء الطريق. البطارية تستوجب المراقبة المنتظمة. بداية من هذه العلامة تكون السرعة محددة ب50 كم في الساعة في كل الطرقات مواطن العمران ما عدا الحالات التي تشير عكس ذلك. تتمثل حماية مكان الحادث في تحذير بقية مستعمل الطريق عند تجاوز السرعة المحددة المسموح بها ب20 كم في الساعة أو أكثر. ارتكبوا جنحة لتفادي الانزلاق في هذا المنعرج. نحافظ على سرعة معتدلة. عند نزول المطر يسجل انخفاض في درجة احتكاك العجلات بالمعبد. تتغير جهة الوقوف كل يوم بين الساعة 8:30 والساعة 9 ليلا. أسير بمرتفع. يجب على السيارة القادمة من الاتجاه المعاكس أن تسهل لي المرور. نعم. وقت ندور لليسار أبقى في طريق ذات أولوية. قبل التوغل في هذا الطريق أطبق الأولوية على اليمين. لا. وضع الامتداد على الظهر ضروري للمصاب عندما يكون عند جرح عميق في بطنه. عند مواصلة السير إلى الأمام من تمر في المرتبة الثانية؟ السيارة الزرقاء. للتوقف وضعيتي صحيحة. لا. أثناء المجاوزة يجب ترك مسافة جانبية لا تقل عن 1 متر. يجب أن لا تتجاوز الحمولة من الأمام مستوى مقدمة العربة. يتعرض السائق الذي يرفض الخضوع لإجراء إثبات الحالة الكحولية لسحب رخصة السياقة لمدة أقصاها 6 أشهر. قبل التوغل في طريق السيارة يجب دائما استعمال كامل مسلك الزيادة في السرعة حتى النهاية. نعم. لا يمكن أن يكون عمق الأخاديد للعجلات المطاطية في 4 نقاط موزعة على الحد السواء وفي أكثر من نقطة واحدة أقل من مليمتر واحد. يعني الضوء البرتقالي الرفاف الأولوية للعربات القادمة من اليمين.
عند عدم فسح المجال للعربيات ذات الأولوية المستعملة الإشارات الضوئية، يتعرض سائق السيارة لخطية مالية. عند مقاطعة عربة في الليل أخفض من السرعة. تبين الملصقة أن العربة تنقل حمولها تشكل خطر حريق ناتج عن مواد سائلة.